السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا اليوم في وصفه جديده. اليوم ان شاء الله غادي نشوف واحد الصابلي اللي هو ساهل بسيط ومكونات يعني في المتناول، ينفعكم كذلك في عيد الفطر ان شاء الله. غادي بالنسبه للمقادير غادي نحتاجوا جوج ديال البيضات يكونوا بدرجه حراره المطبخ، يعني نخرجهم من الثلاجه قبل ما نبداو نخدموا بهم. 150 غرام ديال السكر سنيده، واحد الكاس ديال الزيت نباتيه او ما يعادل 130 غرام ديال الزيت نباتيه. بالنسبه للدقيق عندي ما بين 300 حتى 350 غرام على حسب النوعيه ديال الخليط بحال دائما. عندي واحد المعلقه كبيره ديال الحليب بودره، معلقه صغيره ديال الخميره ديال الحلوه الكيماويه، قشره ديال حامضه محكوكه. وبالنسبه للتزيين غادي نحتاجوا السكر كلاصي وكذلك المربى. انا عندي هنا مربى ديال المشماش او الكونفيتور ديال المشماش، تكون ديك الثقيله ما تكونش ديك اللي سائله بزاف، اللي يعني كتكون سائله بزاف. صافي هادو هما المقادير بحال اللي كتشوفوا. ندوزو دابا على بركه الله لطريقه التحضير. اول حاجه غادي نبدا بها هي غادي نطرب البيض مع السكر، نطرب فيهم مزيان بالطراب الكهربائي حتى يضاعف الحجم ديالهم، يولي اللون ديالهم ابيض. بقيت مستمره في التطراب حتى كنحصل على خليط بحال هكا اللي كتشوفوا بيض والحجم ديالو كيزيد. دابا غادي ندير الزيت وغادي نحرك غير شي معلقه الخشب، ما غنعاودش نطرب، نحرك بحال هكا حتى تنسجم لي ديك الزيت مع البيض والسكر اللي طلعته. دابا غادي نضيف الاضافه ديال العناصر الجافه، غادي نزيد داك الحليب بودره، من بعد الدقيق غادي نزيد معاه واحد قبيصه الملحه وداك المعلقه صغيره ديال الخميره الكيماويه او خميره ديال الحلوه، ونخلط وغادي نبدا نضيف بشويه بشويه، نبقى نضيف الدقيق بشويه بشويه وانا كنحرك حتى نحصل على عجينه متماسكه ولكن في نفس الوقت رطبه ولينه. غادي نزيد القشره ديال الحامض محكوكه وغادي نستمر بحال اللي قلنا حتى نحصلوا على عجينه. من بعد ما زدت الكميه كامله ديال الدقيق اللي عندي تقريبا واحد 350 غرام، ولكن على حسب نوعيه الخليط تقدروا تحتاجوا اكثر او لا قل، حتى كنحصلوا على عجينه بحال هكا اللي يعني نقدر نشكلها بيدي رطبه ولينه ولكن في نفس الوقت ما كتلصقش. دابا غادي ندوز للتشكيل ديال هذا الصابلي. انا بالنسبه ليا غادي نقسم العجين لثلاثه ديال الطريفات او ثلاثه ديال الاقسام. غادي نشد كل جزء وغادي نديرو على شكل انبوذه بحال هكا. بحال اللي شفتوا شكلنا دوك ثلاثه ديال لي بوذان، درناهم فوق صفيحه ديال الفرن اللي مطيب بابي سولفوريزي. ودابا في الوسط بواسطه شي ظهر ديال شي معلقه ديال الخشب اولا باليد ديال شي موس اولا كيف ما بغينا نديرو واحد الحفره هكا في الوسط. غادي نكونوا مسخنين الفران على درجه حراره 170 حتى 180 درجه، وغادي نبداو نطيبوا هذا الصابلي. كنطيبوه وكل مثلا في ندوز ديك 5 دقائق ولا 10 نحسوا به تنفخ لي بطبيعه الحال ما غتبقاش هاد الحفره، كنخرجوه كنعاودوا نحفروه وعاود كنعاودوا نردوه للفرن حتى كيطيب. وكل مره هكا من كنشوفوه طلع تنفخ كنخرجوه كنحفروه وعاود كنرجعوه حتى كيطيب تماما. هانتوما دازت على الطهي ديالو تقريبا واحد 10 دقائق، كيعاود يتنفخ وما كيبقاليش هاد الحفره اللي درت. غنعاود نحفرها ونعاود نرجعو للفرن حتى نحصل على الطهي اللي انا بغيتو، يعني تيكون لي طايب مزيان. الا عاودت رجعته للفران وعاود دار لي نفس المشكل عاود نخرجو ونحفر عاود بحال هكا ونخليه حتى المهم تيطيب مزيان. هما دوك لي بودان ديالنا بعد ما طابوا في الفران مزيان وتحمروا من الفوق وكذلك من التحت. غادي نشدوهم غادي نغبروا لهم شويه الوجه ديالهم من بعد ما دفاو بطبيعه الحال واحد شويه، نغبروا لهم وجههم بالسكر كلاصي. ومن بعد هاد الحفره اللي عندنا في الوسط غادي نعمروها بالكونفيتور او المربى. هنا عندي الكونفيتور ديال المشماش، غنوريكم شنو غادي ندير له قبل ما نعمر به هاد الصابلي. كنشد هذاك المربى كنديرو في شي كاسرونه وكنخليه يغلي تقريبا واحد ما كاملاش دقيقه، نخليه كيغلي وصافي. من بعد عاد غادي نزين به. من بعد كنعمرو الكونفيتور هنايا في هاد الحفيرات هذا. دابا نبداو كنقطعوهم. من الاحسن تكون الحلوه او الصابلي هذا يكون مازال دافي شويه باش ما يعذبناش في التقطاع، نقطعوه ولكن ما نفرقوهمش.
يعني نقطعوهم بحال هكا ونخليوهم مجموعين حدا بعضياتهم حتى يبردوا مزيان تماما، عاد نفرقوهم. ها هما كملنا التقطاع ديالهم بحال اللي كتشوفوا، غير هما ما كنفرقوهمش حتى يبرد البسكوي مزيان، حيت قطعناه كيكون البسكوي عاد دافي بحال اللي قلنا. كنخليوه بحال هكا تيبرد تماما، بعد عاد كنفرقوهم كنقدموهم بالصحه والراحه. انا غادي ناخذ وحيده واخا مازال عندي دافي شويه باش تشوفوا الشكل ديالو كيفاش كيجي. نتمنى ان شاء الله ان تكون عجبتكم هذه الوصفه وتجربوا هذا لي صابلي بالمربى يعني بشكل مختلف وصافي. حاجه جد سهله وبسيطه ومكونات اقتصاديه، ما كاينش شي حاجه اللي كبيره. اي تساؤل او استفسار مرحبا بكم، انا في الخدمه نجاوبكم على الاسئله كامله ان شاء الله. ما تنساوش كذلك ديروا اعجاب بالفيديو وكذلك تشاركوه مع الاصدقاء ديالكم، وما تنساوش كذلك الاشتراك في القناه للتوصل بكل جديد ان شاء الله. شكرا لكم بزاف والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.